محمد شياع السوداني، زيد والله يبارك بك. واريد الولاية الثانية والثالثة والرابعة والخامسة على حسن الضيافة. احنا عندنا مثل عربي يقول الضيافة يوم والبخل دوم. خلي يسمعنا هو هسه على البث مباشر. يسمع هاي، الضيافة يوم والبخل دوم. ارفس بعد امك، انا والدتك، وارفس يطلع متونس خطارك، ويطلع متونس خطاره، يطلع متونس خطاره، يطلع متونس خطاره، يطلع متونس خطاره. معزوب والعزوبي ترى الثوبه، معزوب والعزوبي ترى الثوبه، معزوب والعزوبي ترى الثوبه، معزوب والعزوبي ترى الثوبه. محمد ماكو مثل بهل العمارة، محمد ماكو مثل بهل العمارة، محمد ماكو مثل بهل العمارة. ما طلع عيدني. بس دقيقة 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 دقيقة. يستاهل وبالكرم. الو. وعليكم السلام مصطفى. استاذ حسنين حبيبي. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ الله يحفظك. اخذاك من الحجي اللي يمك. اي. اي والله، دولة الرئيس وجه اكو توجيه بخصوصك. امر، صار امر، دولة الرئيس، اخذ رقمك. الله يخلي الرئيس، الله يطول عمره، الله يخلي الرئيس، الله يطول عمره.